ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ايديكي ورجليكي هما اكتر حاجتين بيتعرضوا للاهمال، بس في المناسبات كل التفاصيل هتبان. النهارده هقولك على روتين سهل وسريع للعناية بالايد والرجل، التقشير والترطيب والتفتيح والتعطير كمان، وهتشوفي الفرق بنفسك. هتبقى كل المكونات طبيعية وعندك في المطبخ، ان شاء الله هتجيب معاكي نتيجة رهيبة. مكونات مفيدة جدا وسهلة جدا وبسيطة جدا. هنجيب طبق فيه مية دافية وملح خشن وخل تفاح ونقطتين زيت عطري، لافندر أو نعناع أو شجرة الشاي، ونص ليمونة معصورة، ومعلقة كبيرة بيكربونات الصوديوم. المية الدافية طبعا بتفتح المسام وتريح العضلات، والملح الخشن بيشيل السموم وبيرخي العضلات وبيقلل من التورم والتعب. أما خل التفاح بيقتل البكتيريا والفطريات وبيساعد على التنعيم وبيقشر الجلد بمنتهى السهولة. أما الزيت العطري بيخلي ريحة الرجل منعشة ومريحة ومضاد للبكتيريا ويساعد على الاسترخاء. والليمون بيفتح لون القدم وبيعقمها وبينضف الجلد جدا. الكربوناتو بيقشر الجلد خفيف وبيقلل أي ريحة كريهة. هتنقعي رجلك لمدة 15 ل20 دقيقة، وبعديها استخدمي حجر يكون خفيف. بعد ما يعدي 20 دقيقة وتبدأي تعملي بالمبرد، بعد ما تنزلي الجلد الميت تماما هتعملي مقشر بسيط في البيت. هتجيبي معلقتين كبار من السكر، معلقة صغيرة من زيت الزيتون أو زيت جوز الهند، واخلطي كل المكونات مع بعض، وابدأي دلكي بيهم ايديكي ورجليكي بحركات دائرية لمدة 3 دقايق. بعد كده اغسليهم بمية دافية. احنا كده نقعنا رجلينا وعملنا المقشر الطبيعي. هنبدأ نرطب كويس جدا. هقولك على وصفة للترطيب، وهقولك ازاي تفتحي المفاصل، وهقولك ازاي تفضل رجلك ريحتها حلوة طول اليوم. بعد التقشير لازم نرطب كويس عشان نحافظ على نعومة الجلد. هقولك على مكونات سهلة جدا: معلقة فازلين، او لو عندك زبدة شيا يبقى معلقة زبدة شيا، ونقطة زيت عطري زي اللافندر او الورد. سخنيهم شوية بإيدك وادهني بيهم، والبسي شراب يكون قط أو شرابات سيليكون بتحافظ على المكونات وبتحافظ على الجلد، وكويسة جدا بتتباع في أي صيدلية. لو عندك مشكلة في الاسمرار المفاصل أو الكعب، جربي الوصفة دي: نص معلقة كركم مع معلقة زبادي وعصرة ليمون، وسيبي الخليط ده على المكان الغامق لمدة 10 دقايق، وبعد كده اغسليهم كويس، وبعد كده ابقي رطبي. فوائد الوصفة دي رهيبة. عندك السكر مقشر طبيعي وبيشيل الجلد الميت وبيحفز الخلية للتجديد وبيخلي البشرة أنعم وأنضف. زيت الزيتون أو زيت جوز الهند مليانين بفيتامين اي وبيرطبوا بعمق وبيعالجوا التشققات والجفاف وبيساعدوا في التفتيح وبيوحدوا لون البشرة. أما الليمون ده فيه فيتامين سي وبيوحد لون الجلد وبيقلل الاسمرار جدا ومضاد للبكتيريا. والكركم بيفتح البشرة بشكل طبيعي ومضاد للالتهابات، بيقلل التصبغات والبقع الداكنة. أما الزبادي بيرطب وبيفتح وبيهدي الجلد. والفازلين أو زبدة الشيا بيرطبوا بعمق وبيمنعوا فقد الرطوبة من الجلد، وبيفضل الجلد محافظ على الترطيب بتاعه، وبتعالج التشققات وبتخلي الجلد ناعم ورطب. أما الزيوت العطرية بتدي ريحة جميلة ومريحة، وبعض الزيوت زي اللافندر بتهدي الأعصاب ومضادة للبكتيريا. هقولك على سر بسيط: عايزة تفضلي ريحتك على طول ناعمة وثابتة بعد الترطيب، رشي شوية من بودرة الأطفال مع نقطة صغيرة من زيت عطري، وهتشوفي النتيجة رهيبة طول اليوم. هتفضل على طول رجليكي حلوة زي الأطفال. بودرة الأطفال بتثبت الريحة جدا وبتفضل على طول رجليكي ناعمة ومنعشة. بس كده،
روتين بسيط بس النتيجة هتبهرك. جربيها مرتين في الأسبوع وقوليلي في الكومنت ايه أكتر خطوة فرقت معاكي. بس كده، ما تنسيش اللايك والاشتراك في القناة وفعلي الجرس عشان يوصلك كل وصفاتي الجديدة. باي باي.